منحييكم مجددا مشاهدينا ومندعيكم لتكملوا معنا بصبحيتنا من يوم جديد مع دكتور حنينة أبي نادر، اختصاصي طب عام ووقاية. واليوم رح نحكي عن السعلة وشو بيرافقها، وخاصة بهيدا الضياع اللي عم نعيشه مع تكاثر الفيروسز من كوفيد 19 دلتا، الحمد لله اوميكرون، يعني حسب المراجع اللبنانية بعد لحد هلا ما تسجل عنا ولا اي اصابه. لنعرف اكثر شو يعني اسباب السعله، هل هي من حساسيه، تغيير طقس، او مشاكل داخليه؟ نتوجه بالحديث لك دكتور ابي نادر، صباح الخير. بونجور إلي، كيفك اليوم؟ اهلا وسهلا فيك. ميرسي. العوارض وهيدي من السنه الماضيه حكينا فيها مطولا نحن وياك. مزبوط. بتشبه بعضها، الانفلونزا العاديه اللي بتصيبنا كل سنه، اوقات بتعمل سعله، اوقات بنصير نعطس، اوقات بصير يعني بيزروا بالمنخار، فكلها عوارض ممكن تأشر إلى كوفيد 19 بالوقت اللي مش ضروري كل ما واحد عطس أو كل ما واحد سعل صح. يعني كورونا. صح. اللي اولا اذا بدنا نذكر المشاهدين، هلا الوزر الطقس هو كونفينينت، هو منيح للكورونا. امبارح شفنا انه كان في 1600 حاله تقريبا و10 حالات وفاه للاسف. بتعرف لانه هذا الشهر ما بدك من ناحيه تنزعه، بس كمان ما بدك انه الناس ينسوا كومبليتلي انه في فيروس، لانه كثير بيجتمعوا عم بيرجعوا يذكروهم بالاجراءات الوقائيه بانه انتبهوا حتى من الانفلونزا، يعني من حيلا فيروس اليوم. فاذا عم بيرجعوا يذكروا الناس انه غسلوا ايديكم بعدوا عن بعض، مثل اذا حدا عنده عوارض بليز اعمل PCR until proven otherwise انه هي كورونا. لا، اذا طلعت نيجاتيف ساعتها احسن يعني. لهالسبب حيلا ساعه دغري بيقولوا روح اعمل PCR، مع انه اذا بتلاحظ بالدلتا صاروا يحكوا اكثر عن وجع زلعيم وراني نوز ووجع الراس، يعني شوي العوارض صارت معك حق بيشبهوا بعض. انما حتى لو بيشبهوا بعض صاير عند الطبيب قالوا PCR نيجاتيف بنكمل من هونيك. هيك صارت اكيد. حتى ادميسونات الاوبيتال اللي اذا ما عندك اي عارض قبل ما يفوتوك شو بيعملوا؟ بينطروك بالطوارئ تطلع نتيجه PCR مزبوط الي من بعد الانتيجين ورابيد انتيجين، وعلى اساسها بتفوت. بقى هلا وين المشكله؟ انه لما يكون عندك حدا كرونيك كاف، يعني اصلا عم بيسعل، صار له عم بيحبل احد صار له قد ايه 8 اسابيع وما فوق، كرونيك كاف مزمنه. هيدا صار يخوف وين ما يروح، مع انه معروف هو صار له انه لانه بيدخن كتير او عنده حساسيه ربو، عنده بوست نيزل دريب، يعني عم بيزرزب بالمنخار مثل ما قلت من شوي لورا ويسعل، او عنده مثلا انسداد COPD، مرض انسداد الرئوي المزمن، صح، يلي هن اعمار فوق ال50 اتسترا. شو بتشوف هون؟ بتشوف انه هيدا لا بقول لك يا عمي انا صار لي زمان بسعل، مزبوط. اكيد. بس انه السعله نوعا ما بتخوف اكثر من شو سنيزنج، واحد يعطس، بقى عم بتخوف اكثر. هيدي هي. طيب هي شو اسباب السعله دكتور؟ يعني ذكرت هلا بعض اسباب، ليه بتصير مزمنه؟ ليه ما لها حل؟ بتشوف ناس يعني عندهم سعله مستدامه. صح. اللي ما لها حل، لانه اوقات بيجي لعندك واحد بعد 3 اشهر سعله، عنده رفلو مش عارف ما شخص او تاخر يجي لعندك، يكون لها حل. الرفلو هو سبب من اسباب السعله 100% المزمنه. كتار في اسباب الي، بس مثلا الرفلو شو بكون هو عم بيعمل؟ عم بياخذ ادويه حساسيه ومش عارف انه رفلو، بتضلها مزمنه عنده لانه ما علاج سبب، انما اخذ اشياء ضد السعله بس ما ضرب الهدف الكوز. هلا هون الي لهيك لما يجي لعندك على العياده انت شو بتعمل؟ بتفحص الروايه، وممكن تطلب صوره، ممكن تطلب فحص دم، بركي الرجي مزمنه، صح، على غيار الطقس كمان. بالتالي انت على طول انا بحب هيدي الاسوسييتد فاكتورز، انت مع السعله شو في؟ خبرنا. بس اذا اجاك واحد كمان اليك كبير بالعمر، سعله مع دم، عم بيخسر وزن، ضيقه نفس، مدخن، بدك تفكر شو باوقات السي تي سكان للروايه ما يكون في شيء خطر، كانسر او شيء ثاني. ليش مرض السل ننساه؟ اللي شخص يعمل بالمنزل اتصل فيي كمان صار له فتره عم بيسأل، طلعت لي بكل بساطه السل. يعني نحن ننسى انه في اسباب كثيره اخرى من انفكشن لالرجي، لا كثير اسباب اخرى للسعله، السعال او سنيزنج يعني. وبالتالي بضل الطبيب والسماعه تبعه والفحوصات اذا اضطر يطلب هن افضل مرجع
لتعرف حالك شو بك وتعالج اكيد. دكتور أبي نادر، رح أحكي معك عن علاجنا لأنفسنا. لما بنشعر بالسعلة يومين ثلاثة بنقصد أقرب فارماسي بليز بدنا دواء للسعلة. هلا بنحكي عنها قد ايه مفيدة قد ايه لا، لأن أوقات بنرتاح بعدين بتعودنا. صح. بس خليني ألفت انتباه المشاهدين إذا عندهم أي سؤال حابين يطرحوا عليك إن كان بهيدا الموضوع، وبعرف أوقات بيكون بغير مواضيع بس أنت دايما حاضر، وإذا ما في الجواب بنوجه لأصحاب الاختصاص. نعم. تحكونا لو سمحتوا على 01 491 703. دكتور حنين أبي نادر، اختصاصي طب عام ووقاية، بانتظار اتصالاتكم. قد ايه فعالية دواء السعلة انه يخلصنا منها كليا اذا التزمنا وعرفنا اخذناها على 4 ايام او 5 ايام ماكسيموم، ما هيك بين 3 ل 5 ايام؟ هيك عم بيعملوا، وهون غلط قليل. لان عندك نمونيه بتاخذ كودايين غلط. يعني انت لما تاخذ انتي تصف بالوقت اللي فيك تاخذ ديكونجستيونون او تاخذ اكسبكتورنت، يعني انت مقسمين دواء السعلة 3 كمان. انت اليوم لما عم تيجي تعطي كودايين لحد عنده نمونيا عم بتضر اكثر. لهيك مش لازم تعطي دواء من الفارماشين الا لما يشوف الطبيب ويشخص. هيدي مهمه. يعني مش اي دواء سعلة بيمشي على الكل. لا، لانه قلت انت اوقات بيريحك اول يوم يومين وبعدين ما بيعطي نتيجه. مش انه اوقات بتصير معنا، يعني انا صايره معي باخذ يومين 3 بحس حالي ارتحت، بس وقف خلص هالفتره بين 3 ل 5 ايام ترجع عن جديد وكأن شيء لم يكن. فاذا هون مثل الواحد انه الي عم بيجرب، عم بيعمل امبيريكال بسموها تريتمنت، يعني مبني على المنطق. نحن عم نعالج تنوفر الفحوصات او الحكيم، تنوفر وقت، مش ضروري بس ماده، وبالتالي ممكن هلا صرنا نفكر باثنين سوا. طيب صرنا نفكر بالماده قبل. مع اتصال دكتور ابي نادر اذا بتسمح لي اخده. الو، صباح الخير. لي بونجور. بونجور. اذا تريد بدي اسال دكتوره حنينه ابي نادر سؤال، عمول معروف. يلا تفضلي، عم يسمعك الدكتور. دكتور بونجور. اول شيء بدي اسالك، اختي عم بتحس بموجان كثير بجسمها، نزلت عند حكيم دنان وصف لها دواء، لها 3 ايام ما عم تستفيد عليه، فمش عارفين شو بدنا نعمل. يعني اي فحوصات، شفنا حكيم صحه، شفنا عده حكمه، شافت حكيم لرقبتها، شافت حكيم لدنايا، عم تاخذ البيتا ساركوجرافول. سوري عم اقول لك اسم الادويه، معلش سبا بس عم بتضل عم بتحس بموجان، مش عم ترتاح. اوكي قليل. انا مثل ما عندها توازن يعني؟ لا بوقفتها ولا بمشيتها؟ لا ما عندها توازن. كيف الواحد السكران عم بتحس؟ قد ايه عمرها عفوا عم يسال الدكتور؟ عمرها 42. 42. اخر سؤال، تبرم فيها الدنيا وبتطلع نفسها او بس لا ديزنس؟ لا. اوكي. اللي انا بيجوا لعندي على العياده بعمل شيء اسمه نورولوجيكال اكزام، يعني بفحص الاعصاب بالجسم. اوكي. نعم. بطلب فحص دم من الفيتامين بي 12 للغده لفيتامين د وبعض الفحوصات. لما بتعرف كمان اذا نقص الفيتامين بي 12 كمان ممكن تحس هالديزنس. فيها تكون كمان فوق الدم لانه عم بينقص الفار. ليك قد ايه عندك اسباب للشيء اللي عم بيصير معه. بدك تسال كمان اسوسييتد سيمبتوم، اذا واحد عم يستفرغ معه ممكن تعمل صوره راس. يعني مش عم خوفها بس عم بقول انه وين فيك بس ما عندها هالعوارض عم تحكي. تري بيان. بفحص، بعمل فحص دم، بشوف كمان انه مش من الدينان. دكور، يعني اذا هي بعدها معنا على الخط فحص حكيم الدينان قال مش من الدينان. قالت انه راحت عند حكيم ما مش من الدينان. هي يمكن الكريستور الكريستال زي لا ما في الكريستال، مش مشكله. اوكي تري بيان. بس انا اعمل كل فحوصات الدم اوكي وافحص، واذا ما في شيء فيها تكون كمان ببعض حالات ديزنس ستريس سوماتيزاسيون. هي هلا كثير عم تتعرض لستريس مثلا، فيها تكون عايشه حاله ستريس. مدام اختك بطلت معنا فيها تكون انيميا فوق الدم قلنا ونقص فيتامينات وفير، وفيها تكون كمان دقات القلب والضغط عم بيتلاعبوا. يعني انا شايف حالات ديزنس دقات القلب عم تتلاعب، لهيك بطلب كمان فحص الغده. فهلا صرت اعطيها 6-7 اسباب يعني ممكن يعني هلا اذا بدها تسمع منك وتروح تعمل اكيد بنشخصها خلال 12 ساعه بكون مشخص شو سبب الديزنس، ما في مجال. تطلب لها هودي الفحوصات اذا اضطريت غده. وشو بعد قلنا؟ الفيتامين بدوز ما ننساه، الايرون ما تكون انيمي عم تعمل لها الديزنس. فينا نعمل اي كي جي تخطيط هلا قلب. نقص الحديد بالجسم بيعمل هيدا الموجين مثل ما وصفت. اكيد بتصير ديزي، بتعمل فقر دم وبتصير ديزي، بتعمل هيدا التعب الديزنس بنسميه متواصل انه على مدار النهار طالما هي واعيه طالما اكثر من اكثر الاسباب اللي شفتها. الناس بيجوا لعندي هيك ديزي بس ما يكون سبب دينان، فيتامين بي 12 والايرون ناقص بالجسم ودقات القلب التي تتلاعب، وشفت حالات نفسيه عم هذا الشيء بهالبساطه سوماتيزاسيون او حاله تعب الجسم، عدم تعمل رياضه وهيك.
اللي بتتشخص بينكتب لها تشخيص بخلال 12 ساعه. خليني بس اقول للمدام بنهايه اللقاء مع دكتور ابي نادر بيمرق ارقام تليفونات خاصه وكلينيك اذا عبالك تكفي الدردشه معه وتستفسر منه اكثر. بتمنى عليك تتابعينا للاخر وان شاء الله نكون قدرنا اجبناك على سؤالك وسلامه قلبها لاختك ان شاء الله. وفيها تكون فيروس ما ننسى، في ناس بيعملوا فيروس بيلاقوا فيروس بضلوا مدجوجين على 3 ل 14 وعم تاخذ ادويه ما تحسنت. قالت انه على 3 ايام طول بالها شوي 3 à 5 jours، طول بالها 3 à 5 jours. سمتهم لازم نعطي الدواء وقته تياخذ. لازم تعطي تعالج السبب، اذا تعطي دواء للدوخه والدوخه من شيء ثاني هي ذاتها. كمان معنا اتصال جديد. صباح الخير. صباح النور. بونجور. بونجور. من فضلك في يسألوا سؤال للحق؟ يلا تفضلي عم يسمعك. بونجور دكتور. اهلا دكتور، انا عندي مشاكل صحيه كثير بس عم بتعالج وباخذ ادويه وكل شيء. نعم. بس المشكله انه انا عندي حساسيه، مثل ما عم تقول بضلوا مناخيري نازلين وبيسببوا لي هيدا سعلة. مش سعلة، مش على طول، هيك مثل خنقه صغيره بزلعيمه بقى. عملت فحوصات وعملت صور صدر وعملت هيدا، اعطاني مره الحكيم الروايه نضاف اورادوس بيتا. هلا انا كنت عم جيبه باخذ لما بتضايق باخذ حبه بيمشي الحال، بس عندي المجاري هودي بالمناخير فوق بضلوا مسكرين وبضل في اجلك مخاط. ايه شو بدي اعمل بهذا؟ مناخيرك مسكرين بنفس الوقت بيزربوا؟ ايه بينزلوا كل يوم. أوكي. بضلوا الليل نهار. يا حساسيه مثل ما قلت عم تاخذ الاورادوس بيتا او فينالكورت اكيد اللي هم معروفين الادويه. فيزيومير ايه بحط فيك مره ل6 مرات. بيريحك بس استعمل اجباري يريحها. بينزل هيدا الضغط المسكر. بس انه ما له علاج، هيدا صيف شتي انا بهاي الحاله، يعني ما بظهر من البيت. انا مره كبيره عمري 64 سنه. بسم الله العمر كله. ما بظهر من البيت من شان ما يقولوا انه مريضه او بها شيء. وانا كل فتره بعمل الانتيجين بالبيت، يعني بخاف كون لاقطه شيء من حدا بيطلع. الحمد لله ما في شيء. الحمد لله. بس يعني مدام معلش يعني في امراض بدنا نتفاعل معها ونتكيف معها ونتعايش معها. ما تزربي حالك بالبيت، روحي اظهري قدام الناس اذا صحتك بتسمح لك وعندك امكانيه انك تظهري، حتى يعني لو اعتمفتي انه انا وضعي شوي دقيق يعني. اوكي، بس انه مش يكون بسبب انه مناخيرك بيزربوا انه كرمال هيك قاعده بالبيت. ايه اللي فيها الرجي واضح. طيب بس ما في دواء لهالشيء يعني. هلا نحن ما بنوصف ادويه على الهواء، بس هلا ادويه سيف ومبينه انه الرجي. فيها تاخذ كلاريناز على 5 ايام بالليل حبه. اوكي عفوا شو هي؟ كلاريناز حبه بالليل على 5 ايام، بعدين توقف شهر ترجع. عياره حبه 10 بتجي ما في غيرها. 10 ملي جرام. ايه. كلاريناز 10 ملي جرام بتجي بالعيار، هي كلاريناز. اوكي هيك حبه. ايه بالليل على 5 ايام. ايه بالليل وخلص. يس. ولا عند الحاجه لان هي بس عم تاخذ هذا الدواء. اوريدي تكون اخذته الصبح وبتاخذ كلاريناز بالليل على بهال5 ايام. اوكي لانه هودي ادويه اشياء سيمتوماتيك نعم. اتس اوكي. سلامتك مدام. بنتابع كمان مع اتصالاتكم اذا عنا اتصال بناخده. بس خليني ارجع احكي شوي عن السعله. قلنا اوقات ناجي عن ستريس، حساسيه، اوقات مشاكل بالروايه، اوقات يمكن تغيير الفصول. يمكن في ناس على انواع قماش بيعملوا حساسيه، انواع زهر على اختلافها كمان بتعمل حساسيه وتعطيس. كونتاكت ديرماتايتس، وفي عندك كون اوقات بتزيد الالرجيك رينايتس، حساسيه المناخير مع التعطيس. الداست الرجي على الداست، اشياء بتطلع من الثياب القديمه او نوع الحيوانات اللي بتكون على الثياب، عرفت؟ ايه بيعملوا حساسيه. الالرجي ما ننسى والربو هن سبب اساسي بالسعال المزمن. نعم. الالرجي والربو. طيب هلا بنعرف العلاج لهيدي الحاله. شو لازم نسال؟ لان دائما معك دكتور بنلاحظ انه نحكي عن مشكله بنصير نفتش على جوانبها، اشياء ما بنفكر فيها لا من هون ولا من هالميل ولا من فوق. اللي بالطب في ريفلكس سبحان الله. ولا مره يعني فات لعندي مريض وما تشخص، معروف انه بده يطلع بتشخيص، بدك تكتب له اياه ويفهموا شو عنده المريض. ما في شيء هيك من العدم بس يفوت لعندك على العياده سبحان الله وتفحص وتطلب فحوصات، اذا اضطريت بتشخصه. سبحان الله. خليني اخذ كمان اتصال جديد. الو صباح الخير. الو بونجور. بونجور مدام. وحياة عينك بدي اسالك عرق الانثى، بدي اسال الدكتور ابي نادر. تفضلي. عرق الانثى شو هو بصح؟
شو يعني عرق الانثى؟ عرق الانثى انا بعرفه هيك الاسم، ما بعرف شو الاسم بالعربي او بالانجليزي مش سامع فيه بحياتي. عرق الانثى، عرق الانثى شو حالته مدام بس ذكرينا. وجع بيضرب من الظهر لكعب الاجر، عرق الانثى بيقولوا له. انا بعرف بهذا الاسم صراحه ما بقدر فيدك. وحياة عينك عندي وجع باجري من وقت السياتيك نيرف يمكن. كعب اجري يمكن سياتيك نيرف. اوكي. فيها تكون كومبرسيون على الظهر، دونك هون بينسال اذا عمل فسرنا بالعربي. اذا مثل ما فهمت نير سياتيك ممكن تكون كبس العرق على الظهر بطريقه ضغط معين، كومبرسيون دو نير على النير سياتيك اللي هو بيقطع من اتخن النيرات على الفيمور، منطقه الفيمور هو اتخن نير سياتيك. دونك بتحس ايه مثل اذا بعد معنا مثل زاقع اجرى وجع ايه وتنميل ما فيها تحرك. اوقات بتحس في شهب يعني هيك ايه بيمرق. هون اللي ار ام لومبير ام ار اي بدها تنعمل على اساسها العلاجات. الاورثوبيديست او نيورو اوقات بيعطوا ابر، اوقات بيعطوا فيزيوثيرابي، ادويه للوجع، صح؟ ممكن رياحه، بيقولوا لي انه بيتحول، بيصير عندك حكه، بيصير في اذا ما عالجته ما بقعد فيها توقف، يعني بتوصل لديزابيليتي ما بقى فيها نتحرك. ايه طيب شو لازم تعمل المدام هلا تنكون جاوبناها على سؤالها؟ عياده اكيد، بدها تروح تليفون ما للطبيب بينفع، تشوف النتائج يفحص. ايه مش بدها تمشي بقى على اجرى elevation اوف ذا ليج، وين عم توجع، تفاصيل ممله لتاخذ علاج مزبوط 100%. لان اوقات بحالات معينه بسمعهم لما بيتصلوا اكيم بالفقره معك دكتور او مع غير اطباء انه عندهم فترات زمنيه محدده، يعني اوقات يمكن بالليل بيقوى الوجع او على وجه الصبح، صح، طلع نزله كله، او لما بيكون قاعد لوقت طويل وبيوقف، صح. فكمان هودي كله حسب الوزن، حسب عدم الرياضه، حسب العضل، وين الاتراب في النيرف، وين كابس، العمر، قله الرياضه، في تكلس ما في تكلس، في ارنيه على الظهر، كله. دكتور رح اعطي اكزامبل. انا اليوم عم بسعل لان صرنا نعرف نشرب سوائل سخنه، حتى لها شويه سكر او عسل او عصير حامض، جنجر، نعناع، حق ليمون، بخفف ايه، بخفف. بقدر اقضي عليها من دون ما اخذ بتخفف. ما بتقضي عليها، بتقضي عليها لما تعالج السبب. اذا في اوقات بدك تاخذ انتيبيوتيك للسعله، اللي عنده نمونيه ما بياخذ دواء للسعله، بياخذ انتيبيوتيك بصح، عرفت؟ بس هودي بسمون اليفيتنج سيمتوماتيك، يعني انت عم تاخذ شيء لتعالج العوارض وتخفف شوي الجرح على الزلعوم. عرفت كيف؟ وفي ناس بياخذوا ديكاتيلان، في ناس بياخذوا اوروفار، في ناس بياخذوا توبلكسيل، فيبرون. بس غلط تعطي مثلا فيبرون اذا سعله ناشفه، لانه عندك السعله ناشفه وعندك السعله مع بلغم. مع بلغم مثل كرونيك برونكايتس، واحد بدخن تبقى مع بلغم ناشفه، فيها تكون لارنجيت، هي اهين يمكن المع بلغم اللي بتريح اكثر، لان لما بتسعل اذا بالاول علقت حسيت ما فيك تطلعهم جات تفيتهم ترتاح. 100% صحيح. بس اللي حسب يعني ليك، اللي واحد عم ياخذ دواء للسعله، للضغط اسمه ايس انهبيتور، ببلش السعله معه بعد جمعه ل6 اشهر، بده يرجع يوقف الدواء على شهر لتروح سعلته. قال لي شو ما عملت؟ يعني هيدا ما فيك تيجي تقول له اللي عم ياخذ ايس انهبيتور دواء للضغط وعم بيعمل سعله كسايد افكت، و10% منهم 5 ل 10% ممكن يعملوا، تيجي تقول له انت توقف له الدواء اوقات بعد شهر لتوقف سعلته. يعني قصدي انا اقول لك اوقات السعله بتوقيف الكوز، يعني السبب، وبيكون بدون بلغم. ايه طيب دكتور، ليه بتركزوا على لون البلغم واذا سميك ولا رخو؟ عفوا يعني عم بقول هودي القصص بس بتصيروا معنا من صغار للكبار، بس بسمع دايما البلغم شو لونه، اذا لونه اخضر، اذا لونه راسطي، او شقف كبيره، سبتوكوكس نمونيا. شو الدلاله يعني؟ بتسالوهم كرمال شو؟ بس انا ما كثير بس اطمنك، انا بسال اذا في مع البلغم دم. البلغم منه سبيسيفيك ونون سنسيتيف، نون سبيسيفيك نون سنسيتيف، اوكي، بيعطي معلومات شوي زياده، بس منه هو يعني رح يجي الكولتور اوقات بتنفع، او تشست اكس راي او فحص الدم، لانه طبعا منه بديل عن فحوص انا اللي بيهمني ما يكون في هيموبتسيس، دم، واحد مدخن وعم بيخسر وزن وهيدا عنده حراره، عم بيعرق بالليل، نايت سويتس، عم بيخسر وزن بالليل، بتفكر سل إلنا. بس انا عندي اعمال كبيره اوقات بخاف من الكانسر. الي لونج كانسر اكيد تعمل سعله بقى. عيش كتير بتشوف كتير وبتسمع أكتر كمان. اتصال أخير بهالفقرة لإلك دكتور. ألو بونجور. بونجور. دكتور حنينة بقدر أحكي معه؟ عم بيسمعك، تفضلي. كيفك حكيم؟
صار يعني من وقت ما جيت على التلفزيون انا ناطرتك بدي احكي معك. اهلا وسهلا. ميرسي دكتور حنينه. انا عندي مثل مش مشكله، بس مش مره صغيره، صار عمري 80 سنه، بس مش سألاني عن العيشه، سألاني انه عم بتعذب. صار معي عارض اخر شيء، معي كونسير كان، وكنت اخذ لونفينا. نعم. كنت اخذ لونفينا اخر شهر باللونفينا. مدام كان بده يوقف لي اياه الحكيم، صرت تورمت عبيت مي كثير. مدام ايه عم بيسألك دكتور الكانسر وين؟ أول شيء سلامة قلبك. ميرسي. والله يشفيكي. وين كان عندك؟ كانسر كان معي كان نوديلات صغيرة شالوا لي إياها بالحبوب. أخذت لونفينا حبوب. طيب. نعم. أخذت أول شيء عيار 24، رجعت أخذت منيحة. شو سؤالك طالما يعني خضعتي لهيدا العلاج انه في أونكولوج عم يتابع أكيد. ما حكيت الحكيم وكل شيء. هلا آخر شيء من شي شهر صار معي عارض، عمل يعني كان دمي الهيماتوكريت تبعي 50، نزل ل 23 24. نعم. اعطوني علاج، انا عم باخذ ادويه 17 دواء عم باخذ. عظيم. لكل شيء عم باخذ. راسي تعاوني مع الطبيب والأونكولوجيست أكيد إلي. بس الكلاوي ما عم بيشتغلوا. حكيم الأورام شو مش عم يشتغلوا؟ الكلاوي ما عم بيشتغلوا. هيدا اللي يعني اكثر شيء مضايقني هلا، الكلاوي عم بيشتغلوا 10%. سؤالين بس، كرياتينين قديش اخر كرياتينين وعم بتبول طبيعي؟ عم باخذ له هيدا شو اسمه؟ لازيكس؟ عم باخذ شو اسمه هيدا؟ لازيكس. عم باخذ لازيكس. ايه اوكي. كرياتينين قبل قد ما طلع على فحوصاتي. وبعمل فحوصات كل شهر. طيب مدام عم يسألك كرياتينين. الكرياتينين، ما هو الكرياتينين هلا لانه وقفوا لي الادويه وكل شيء، صار معي الكرياتينين 4. عالي. هيدا هو بس. اول شيء سلامتك عم بتتابع مع اونكولوج، والاونكولوج بيكون معه نفرولوج بيعملوا كرياتين كليرنس وبيعملوا كرياتينين. ما كان معي ابدا، صار معي سكري. عندها سكري. هلا يعني بهالعرض اللي صار معي سكري والتهروية. سلامة قلبك مدام. ومن جميعه. سلامة قلبك مدام. انا اللي بقول لها تتعاون مع الادويه، عم بتتابع مع اونكولوج واكيد نفرولوج، وكيف يعني طبيعي مرات بيعرف الملف لان يعني ملفها الطبي منه هين ولا يطول بعمرها، وان شاء الله بتنتصر اكيد. و10% من اكيد من هالدقه اللي قالتها انه 10% عم يشتغلوا. يمكن هون في شيء مفهوم غلط بالموضوع، بس انه برافو عليها عم تتعاون اهم شيء مع الادويه تبع الاطباء تبعها، وفاهمه حالتها يعني. ايه، وقويه معنوياتها وصوتها قوي ونبرتها والفحوصات والاشياء اللي عم تخضع لها. سلامتك مدام. بس يعني اكيد هيك مواضيع عم نحكي كانسر وعم نحكي بامور معينه ما بنقضي على التليفون انه مع طبيبك يعني. بس برجع دائما بقول حتى لو طبيبهم قال لهم بيحبوا يسمعوا هيدا الراي من طبيب اخر، لان نحن عنا بنحب نسال اكثر من طبيب. اوقات بتعرف يمكن طبيب كمان عامل نفسي بيلعب دور، انا برتاح لك غيري ما بيرتاح لك، الا ما هناك بنسال اكثر من طبيب. صح. خاصه لما بيكون في عنا هالقد حالات وطبيب بيتابع التفاصيل الممله، يعني عندك الاختصاصي وعندك اللي بدق له بضل يرد عليه. ماني عم برر موقفك، بس انه نحن دائما بنقول يعني مطلق طبيب ما في يعطي حل او جواب على ملف طويل عريض، ومدام عم بتعاني من كل هالامراض ودخل السكري على الخط والقلب والكانسر وكل هيدا. انا ضاعت اذا في شيء لوكيميا وما فيني احكي من عندي. صح معك حق 100%، ونحن بنحترم هيدا الشيء. دكتور شكرا لك مدام وسلامتك. كل الاشخاص اللي حابين يتواصلوا مع دكتور ابي نادر يعني لحظه اوكي مرق وذكرنا بارقام التليفون. 04 كلينيك 521 601 وموبايل 03 944 331 وطبعا فيسبوك انستغرام وغيرها من المواقع السوشيال ميديا. كلمة أخيرة جايين على موسم أعياد، رجاء انبسطوا وما شايف في تسكير، بس قالوا انه اللي معه بس بطاقة الفاكسان واللي عمل PCR هو اللي مخول يظهر مزبوط إليه مثل جديسات أوديس. تعاونوا مع هالإجراءات الوقائية ومع طبيبكم مع وزارة الصحة، تعاونوا لسبب لأنه الأعياد بدنا إياها تكون ناجحة، ويعني كل شيء اوبن اير احسن من كلوزد ارياز. اوكي. بتعرف اللبناني مهضوم على سؤالي اوقات، قال ليش بين 7 و5 الصبح؟ قال لان هيدا المتحور الجديد
مش هيك؟ بين 7 المساء 7 المساء و5 الصبح. ايه لل5 الصبح ممنوع التجول. قال لأن المتحور الجديد جاي من جنوب افريقيا ذات البشرة السوداء ما بنشوفه هيك عم بيقولوا. ما بنشوفه بالليل، انه بالنهار بننتبه له بنتجنب كورونا، بالليل ما بنتجنب. انا كنت عم بقشط الي 80% من لقطوا كورونا على غير ملقحين. الاخبار اللي بنسمعها وقت بتضحكنا، وقت ما بتضحكنا بتكون هي بتبكي بالاساس. لا بس كتب لك انه 80% قالت وزاره الصحه من اللي عم بيلقطوا كوفيد هلا غير ملقحين. غير ملقحين، هي مش ارقام صحيح. لإلي. صحيح. اوكي. واليوم الصبح بالانترودكشن شددنا كثير على الجرعه الاولى لو سمحتوا. صح. الجرعه الثانيه واللي اخذ 2 يسارع حسب فئات العمريه الى الجرعه الثالثه. بس ما عم نجبر حدا. بيجي عندي واحد عيادي بيقول لي حكيم بحبك بس ما راح اخذ طعم، ما بجبره. هيدي مهمه 100% بعدها هي اختياري، يعني لازم نوصل لمطرح انه كمان يكون أمور بي سي آرات. تنحمي حالنا. أمور بي سي آرات كل يومين ب 3. 400,000 دكتور كمان 100 قالوا بي لي. سي ار. قالوا لي ب 400 ما بعرف. لا الي 100 حكي 100 و150. اوقات كمان نحن بنتناول اخبار بنطلقها من دون ما نتاكد منها وبنكون عم نهول على الناس. هلا هاي الغلطه انا عملتها، كان لازم اتاكد اكثر من السعر. فبليز انه عملوا الطعم وشو ما كان. يعني كل الاطباء اليوم عم بيقولوا شو ما كان استرازينيكا، ما بقى حدا يوقف على استرازينيكا فايزر. صح. انه اوكي برا عندهم شوي اكبر موديرنا جانسون ما بعرف سينوفارم والى سبوتنيك روسيا. فنحن عنا فايزر صح. وعنا استرازينيكا. بليز اعملوا متاحين، صاروا متاحين بشكل كثير وافر الي 100%. بالعكس اثبتت الكومبينيشن انه عم تعطي نتيجه فعاله. صح. دكتور أبي نادر شكرا لحضورك معنا. لك. يعطيك ألف عافية، الله يحميك. مشاهدينا سلامة قلب كل الأشخاص اللي عم بيعانوا من أي أوجاع، كل الأشخاص اللي ما قدروا حكيونا. حطينا لكم مواقع التواصل الخاصة بدكتور أبي نادر وأرقام العيادة والموبايل. إذا عندكم أي سؤال هو حاضر مثل دايما لا يرد على اتصالاتكم. بدنا نروح إلى فاصل إعلاني، من بعد زميلتي ماي وضيف جديد.